طيب هو ممكن يا دكتور هشام نعمل علاج للشخير من غير عملية؟ ازاي؟ شوف حضرتك، الفيصل هنعمل عملية ولا لا. بمعنى ايه؟ بمعنى لو حضرتك قدرت تنام بالليل تقفل بقك لغاية الصبح من غير ما الهواء يخش ويدخل من بقك حتى لو بدون صوت، يبقى انت مش محتاج عملية شخير خالص. جرب، ولو قدرت تقفل بقك انسى خالص ان انت عندك مشكلة شخير، انسى خالص ان ممكن يحصل لك مشاكل. امال مشكلتنا الاساسية في ايه؟ مشكلتنا الاساسية في فتحة البق وانت نايم. لو بتفتح، يعني هي كل المشكلة يا دكتور هشام فتحة البق. يعني هو فتحة البق بتعمل ايه؟ فتحة البق يا جماعة صيف وشتاء بتدخل هواء، سواء كان صيف هواء سخن، شتاء هواء ساقع، على طول على الصدر. يحصل مشاكل في الصدر، تتشخص بقى حساسية، تتشخص أزمة، تتشخص أي حاجة، لكن مشاكل في الصدر. فتحت بقك وانت نايم وبتاخد هواء، هيعمل ايه؟ يعمل مشاكل في الحلق. هيعمل ايه في الحلق؟ يعمل التهابات، يعمل ريحة وحشة، يعمل نشوفية، يعمل كل ما تتخيله في الحلق، ان هو يبقى تصحى الصبح ريقك ناشف، طول الليل بتاخد بق مية. هو ده بسبب فتحة البق. طيب ايه تاني؟ بتاخد نفسك بالليل وانت نايم بصعوبة. دي بقى المشاكل والاعراض الجانبية. طب يعني هيحصل ايه لما اخد نفسي بصعوبة؟ الله، ازاي هتاخد نفسك بصعوبة؟ تحميل زيادة على القلب، يبقى مشكلة على القلب، يحصل لك ارتفاع في ضغط الدم، يحصل لك مشاكل لغط، يحصل لك مشاكل كتير جدا في القلب. ايه تاني؟ يحصل ان كمية الاكسجين اللي بتاخدها وانت نايم قليلة، تصحى حضرتك الصبح مدروخ، كسلان، همدان، هزيل، ضعيف، كأنك ما نمتش وطول النهار عايز تنام. وياما شفنا فيديوهات عندنا هنا ناس كتير جدا بتنام وهي سايقة عربيتها، بتنام في الاجتماعات، بتنام في مناقصات، مشاكل كتير جدا جدا جدا. واكتر حاجات ممكن تقابلها ان انت تبقى قاعد وانت نايم فاتح بقك بالليل، الهواء يخش ينشف ريقك، طول الليل ريقك ناشف.